في اطار المشروع نتعلموا ونعاونوا على ريوسنا اللي فيه مجموعه ديال الفصول اولا ديال لي زاكس. كاين واحد لاكس كيتعلق بالبحث الميداني بلا ريشيرش اكسيون بارتيسيباتيف، بحث ميداني تشاركي مع النساء. الهدف ديالو هو اننا نتراسيو النماذج او البرامج ديال المواكبه للتمكين الاقتصادي للنساء والنساء بصفه عامه والنساء ضحايا العنف بصفه خاصه. هذا الجانب من المشروع ديال البحث الميداني كيتعلق بثلاثه ديال الجهات، الجهه ديال العريش، الجهه ديال المحمديه والجهه ديال ورزازات. اللي الجهه ديال العريش كيتم فيه الاشتغال خاصه على النساء اللي كيخدموا في التوت في الاراضي الفلاحيه او في الوزينات اللي كتعلق بالفلاحه ديال التوت وديال المنتوجات الفلاحيه. في المحمديه كيتم الاشتغال مع النساء ضحايا العنف وخاصه ديال لو سونتر ديبرجمون ديال مركز الايواء تيليلا او حتى ديال مراكز الايواء بصفه عامه اللي موجودين في المنطقه. وفي ورزازات الاشتغال كيتم مع النساء ديال فيدراليه رابطه حقوق النساء اللي داروا مشروع ديالهم، مشروع مدير للدخل، ومشروع مخوض من ثلاثه ديال المنظور. المنظور الاول هو المنظور ديال النساء، الحاجيات ديال النساء الحقيقيه، لان ما يمكنش لينا نبنيو برنامج وهذا البرنامج يكون بعيد على الحاجيات ديال النساء اللي هما المستهدفات من المشروع. يعني الهدف الاول كان مجموعه من لي زاتولي، مجموعه من اللقاءات مع النساء في ثلاثه ديال المناطق باختلافاتهم باش نعرفوا شنو الحاجيات ديالهم وشنو المشاكل ديالهم الحقيقيه. المرحله الثانيه كانت هي اللقاءات مع الجمعيات، يعني باش نعرفوا الجمعيات شنو هي البرامج اللي كتوفر، هذوك البرامج واش كتجاوب على الحاجيات ديال النساء اللي رصدناها في الاول اولا ما كتجاوبش عليهم، واش عندهم برنامج اللي هو مسطر او نموذج اللي هو مسطر للمواكبه ديال هذوك النساء. بالاضافه الى منظور ثالث واللي هو الدور ديال لي انستيتيوشن ديال الاطارات ديال الدوله المغربيه ليطاتيك اللي كيتكلفوا اولا اللي عندهم يد اولا متدخلين في المنطقه من اجل هذه المواضيع بثلاثه. يعني كل منطقه مشينا تلاقينا مع لي ريسبونسابل ديال لي انستيتيوشن المسؤولين على هذه المؤسسات الايطاتيك باش نعرفوا شنو نوعيه ديال التدخل اللي كيديروا. السلام عليكم. هذه جمعية تيفوت النسائية للتنمية تأسست في 2004 إطراء احتياجات خاصة للمرأة. كنا في 2004 اللي بغات دير شي حفلة خصها تدور على الدوار باش تجمع الماعن باش تقدر دير الحفلة. ولينا أسسنا الجمعية على إثر هذه الاحتياجات ديال المرأة.
درنا فيها الماعن ديال الحفلات، ومشينا بواحد ما يسمن فين طاطن مشروع الماعز اللي جانا من جبال الألب الفرنسية. احنا جمعية نسوية 100%، كلنا نساء وأكثر فينا كلهم ربات بيوت ما عندهمش صالير دائم، كلهم كيعتمدوا على الأزواج ديالهم، كلهم عندهم وليدات. أكثر فيهم بغاو نكونوا هذه الجمعية على أساس باش ينميو القدرات الشخصية ديالهم ويزيدوا في التكوين ديالهم كنساء عندهم أسر وربات بيوت. وثالث حاجة بغاو يسدوا الفراغ اللي عندهم في حياتهم الشخصية، حيت الأكثرية عندهم فراغ ما خدامتش. على أي حنا راه نساء كل شيء، المنتميات والمستفيدات ولا العضوات راه نساء بسيطات، تكوينهم المدرسي عادي جدا، ماشي زعما كلهم ولجوا للمدارس، كاينين ظروف وكاينين مشاكل وكاينين بزاف. درنا مشروع الأرانب، ودابا درنا تبعو ديال الحلويات بالشراكة مع المبادرة الوطنية للتنمية البشرية. ودابا شفنا هاد العيالات عندهم ما يتقال، عندهم ما يدار، عندهم بغاو يخدموا. شفنا دابا هاد المشروع ديال السكسو قلنا باش نشجعوهم. كنطمحوا باش نطوروا هذا المشروع اكبر من ذلك، باش ينمي الصالير ديالهم ويثقفهم من هذا الجانب ديال هذا المشروع. المشاكل اللي كنعانيوها بزاف هاد المشاريع البسيطه كتجلى في التسويق، ما تيكونش مثلا فين نسوقوا المواد اللي كنتجهوها كالحلوى والكسكس، وبالتالي كتعرقل هاد المشاريع، ما كتلقاش صدى على المدى البعيد من المحيط اللي داير بينا. مثلا تلقينا تكوينات من طرف الرابطه الديمقراطيه لحقوق المراه. هاد التكوين اللي حنا في صدد ديال التكوين فيه، تلقى الاحسان ديال العيالات كلهم، بغاو الفكره، عجباتهم الفكره. ودابا كنتكونوا باش نعرفوا كيفاش نسوقوا المنتوج ديالنا. حتى الا نتجناه العيالات ديجا كيعرفوا الانتاج، حيت كيديروا سكسو في ديورهم. عندنا مشكل ديال التسويق، دابا كنتكونوا باش نعرفوا كيفاش نسوقوا المنتوج ديالنا من الانتاج للومبالاج للتسويق. مشينا لهاد اللقاءات ديال سميتهم المؤسسات ديال التكوين المهني وسميتو القروض الصغرى وسميتو الشبابيه والرياضه. المهم تعلمنا وزدنا لقدام، ورغم ذلك كنا ديك التخوف. ودروكا الحمد لله صافي ما بقاش داك التخوف، ولينا صافي ولينا نعرفوا كي نواجهوا الحياه ديالنا. مشينا للادارات، دقينا الباب، استقبلونا مزيان، خدينا بزاف ديال الاجوبه على الاسئله اللي طرحنا. عرفنا الا بغينا نديروا شي مشروع كيفاش نديروا له، خصنا نحطوا كيفاش نحطوا المشروع، كيفاش ندرسوه، كيفاش المراحل كاملهم. حاجه وحده هي اللي لقينا شويه خايبه في واحد المؤسسه، ما استقبلتناش في الاول مزيان، انما بغات تطعن في الجمعيه، وطعنات بالخصوص في العيالات كاملهم بصفه عامه. ولكن في الاخر فاش فهمنا ليها وقلنا ليها لا شنو علاش كنخدم الجمعيه وعلاش صافي في التالي تفاهمات
واستقبلنا في الاخر مزيان. لا احنا مشينا عند رئيس المجلس الاقليمي، الحقيقه استقبلنا ومزيان، كاع السؤالات اللي قلنا ليه استفدنا، واني واحد من الناس استفدنا بزاف، هو بانه ما بقاوش. هذا هو اللي فهمت انا بزاف، ما باللي الميزانيه ولا اسم هذاك المنح بقاوش كيتعطاو للمجلس الاقليمي. صافي سير المجلس الاقليمي الا كانوا شركاء مع الجمعيات ولا مع التعاونيات. هذا الشيء اللي فهمت انا مزيان.